تواجه القاهرة كما هو الحال في كل المدن الكبرى صعوبات هائلة في إدارة المخلفات الصلبة، وهذه المخلفات تشكل تحدياً كبيراً، لأن العاصمة تنتج وحدها أكثر من 15,000 طن من النفايات يومياً. يتم تجميع هذه المخلفات من خلال قطاعات رسمية وقطاعات غير رسمية، تتكون في عمومها من العاملين المكلفين بجمع القمامة، ولكن هناك نوعية معينة من النفايات يصعب التخلص منها وتترك لتتكدس في الشوارع وفي مقالب النفايات. هذه المشكلة يتم مواجهتها بعدد من الخطط والوسائل العملية، ولكن الخطط التقليدية لا تكفي وحدها، وهي بدورها تحتاج إلى مبادرات جديدة وطرق غير تقليدية. ومن بين هذه المبادرات الجديدة ابتكار حلول في التعامل مع المادة المتخلفة من زاوية فنية، وخلق حلول مبتكرة لإعادة تشكيلها والتعامل معها كمادة للإبداع. من المهمل إلى الثمين مشروع تجريبي يجمع بين بعدين بالغي الأهمية. الأول هو الاهتمام بالأماكن العامة وتوطين الأعمال الفنية داخلها من جهة، وإعادة تدوير المهملات والمخلفات لبناء هذه الأعمال الفنية من الجهة الثانية. الفن طول عمره بيسبب رد فعل عند الناس، ففكرة إنه فن اتحط في مكان عام فكرة لازم تأثر على تصرفات الناس، ولازم تأثر على مزاج الناس، لازم تأثر على علاقة الناس بالمكان نفسه. يتكون النسيج العمراني لمدينة القاهرة ومجالها العام في الوقت الراهن من خليط غير متجانس من مبان قديمة وآثار تاريخية ومبان حديثة البناء قبيحة التصميم. والواقع أن وجود العمل الفني في المدينة يتم وفقاً لقرارات متعجلة ومفاجئة تصدرها العديد من المؤسسات، وكانت محصلة هذا سلسلة متلاحقة من التدخلات المشوشة والمرتجلة في الأماكن. ولذا يصعب داخل هذا السياق أن نجد مكاناً للفن العام أو تقديراً لقيمته. وهنا تأتي قيمة مبادرة من المهمل إلى الثمين، لأنها تسعى كي يصبح الفن العام عنصراً أساسياً في التنمية البشرية، عنصر يشكل المساحات العامة والمفاهيم الفردية، وبالتالي نتغلب على المفهوم الشائع لدى العامة بأن أي ممتلكات عامة مش مسؤوليتي. I think Cairo is a great place to start this from rags to riches project because there is a good creative community and there's plenty of stuff to recycle. I think through art in public places we can motivate people to look at materials in a different way. I've been to Zabalin, where like 85% of the trash in Cairo is being recycled, which is an enormously high number. And this is something the world can learn from.
المشروع هو عبارة عن مبادرة من مؤسسة بعد البحر، وهي مؤسسة تهدف وتعمل على تنمية النشاطات الثقافية في مصر من سنين طويلة. لدى أعضاء المؤسسة اقتناع تام بالدور المجتمعي للفن وللثقافة، وأمل كبير في أن يصبح المنتج الفني والثقافي في متناول الجميع، وليس فقط مقصوراً على شرائح المجتمع الراقية، وليس بالمثل رفاهية. في الأغلب تضم الممارسات الفنية في مجال الفن العام تلك الأعمال التي تنتج خصيصاً بتكليف من جهة ما ليتم تثبيتها في موقع محدد وفقاً لفهم طبيعة هذا الموقع. ولكن مبادرة من المهمل إلى الثمين تبنت منهجاً مختلفاً، بل وقد يبدو متناقضاً أو مخالفاً للمنهج المعتاد، فقد اختارت أن تكون الخطوة الأولى هي توجيه نداء مفتوح للفنانين والمعماريين وطلبة الفنون، ودعوتهم لمواقع مختلفة في المدينة، وحثهم على التفكير في مقترحات فنية وأعمال تتولد من تأملهم لهذه الأماكن. The idea is to approach neighborhoods which don't have playgrounds and to show them that very simply you can build a playground out of recycled materials. What's particular also about this project is that you can dismantle everything and fit it in one truck. So you can move it around pretty easily, and it's quite easy to assemble and deassemble. It only needs 2 people and a few hours, and at the same time it offers space to chill and to play for children and adults as well in public space. ابتديت احط الفكره بتاعه البروجكت من ان احنا في حاجات كتير قوي في بيتنا لازم نفضل نستخدمها لحد اخر نفس فيها، فجت فكره الكرسي والكنكه او الكسرولة يعني، من ان انا حسيت ان دول حاجات احنا يستحيل نفرط فيها. يعني الكرسي مهما رجله اتكسرت بنفضل نجيب له رجل ونبني له طوب ويبقى مايل فنقعد عليه حتى وهو مايل، ولما نيجي نقعد عليه نبقى عارفين هو بيميل انهي ناحيه الاول. يعني بنفضل نلصم فيه زي ما بنقول كده يعني لحد ما يبقى انتهى تماما. فاحنا من هنا جت الفكره ان احنا بنأدبت على الوضع، يعني مهما كانت الحاجه بتسوق بنعرف ازاي نظبط نفسنا عليها.作業になるんです。木で何かを作るなら金槌と釘とノコギリがあればいいんだけど、いろんな素材があるからいろんなこう素材に合ったやり方を自分たちで考えなければならないっていうのはとても大変なことだと思うし、僕も実はとてもいつも苦労するところです。あと、僕はリサイクルアートといっても、例えば他の油絵とかこう石で作ったりいろんな世界中のアートにと一緒のアートだと思っています。リサイクルアートだからなんだろう、簡単に作っていいとか手を抜いていいとかっていう、他の例えばピカソの作品があって隣にこのリサイクルアートが置いて引けを取らないようなものが作れるかどうかっていうところが、とても大事なところだと思います。リサイクルだからといってその世の中のためにちょっとなるかもしれないと思うのではなくて、アートの一つの文脈としてこう世界を相手に勝負ができるかどうか。
يعني معظم شغلي مسرح، بشتغل في المسرح، بعمل ديكور مسرح، ازياء، فبحب المسرح جدا. لكن معظم اعمال النحت بتاعتي كانت individual. ده المعرض ده شدني جدا للشغل لانه كان من اهم المشاريع اللي في مصر هتتعمل ريسايكل. هي مش هتبقى ريسايكل، هتبقى اب سايكل. يعني اول واكبر مشروع اتعمل بسكيل كبير زي كده، فكان يهمني جدا كده لان انا في شغل المسرح كل حاجه فيه سكيل كبير، يعني مش حاجه صغيره. دي عربيه اوكي، والعربيه الثانيه دي برضو ريليف. دي عربيه قديمه جدا، موديل قديم، بس هي القصه بتاعتها ان هي فيس قوي، يعني بورتريه بتاع انسان يعني، فعشان كده انا اخترت فيها حاجات كتير قوي، فيها شنب وفيها حاجب وفيها عيون بتاعت الانسان. هي المفروض العربيه دي خارجه من كار ووش، نفس الكلام بتاعها، كاركاس كله حديد بس هي متغطيه بلاستيك بوتلز، ومحقق فيها برضو حاجات حقيقيه، صدام، كاوتش حقيقي، دريكسيون، الكلام ده كله. بعد اختيار المشاريع وفتح حوار مع الفنانين حول نقاط الانطلاق وخطط التنفيذ العملي، واصل الفنانون العمل لمدة 3 أشهر تم خلالها فصل وإعداد وتجميع المواد المختلفة. وفي نهاية هذه المدة اتضح أن الكثير من الأعمال قد وصلت إلى مستوى مرتفع من النضج، وكانت بعض الأعمال قد تم تجميعها لتثبت في مواقع محددة سلفاً، وهناك أعمال أخرى غيرها يمكن الاستفادة منها في مواقع أكثر تنوعاً مثل المتاهة، وهو عمل يحتاج إلى مساحة واسعة مفتوحة في الهواء الطلق. أنا وعزة وفلورنس شغالين على بروجكت أميز which is not like a maze. هي الشبابيك متعودين دايما عندنا كده حتى في الأغاني إن الشبابيك دايما رمز الأمل أو مصدر للتغيير أو يعني حاجة التفاؤل يعني. فحسينا كده إن الدنيا مش سهلة زي زمان، فيعني زمان كانت الابواب كلها مفتحه والشبابيك مفتحه والناس بتوصل بسهوله، فده بيحصلش، حاسين ده بيحصلش دلوقتي. فقررنا ان احنا نعمل متاهه بالشبابيك، فهو الشبابيك دي ما بتفتحش، وكمان انت كمان تايهين في المتاهه في الدنيا بتاعتنا يعني. وكانت اضافه فكره فلورنس ان احنا هنقسم المتاهه بتاعتنا للمراحل العمريه كلها. ممكن نعمل مخلفات أعمال فنية وإحنا متأخرين في تحويل المخلفات إلى أعمال فنية. يمكن الغرب سواء في أمريكا وأوروبا سبقونا قبل 40 سنة أو أكثر في تحويل المخلفات إلى أعمال فنية. من المهمل إلى الثمين، مبادرة مبنية على اقتناع تام بأن الفن العام ووجود الأعمال الفنية في مواقع تواجد الناس بالمدينة عامل مهم جدا في التغيير الإيجابي لنظرة سكان المدينة وللبيئة المحيطة بهم، وأن حضوره في مجال حياتهم لا يساهم فقط في تطوير قيمهم وأفكارهم بل وسلوكهم أيضا. بحاول دايما اجرب في خامات كتيره مختلفه. دايما يعني بحاول ان انا الاقي بدايل ممكن نستخدمها وممكن نخرج بيها حاجه كويسه للناس، حتى لو من حاجه مستهلكه. احساس اللي هو الكاوتش، الحاجه اللي هي مفرومه، الحاجه اللي هي يعني متبهدله وخالص، ويعني في الحياه يعني زي ما هي مطحون في الارضيه بتاعت الشارع وكده، يعني حاجه مننا كده شويه. فكره الكاوتش انا عجبتني كمان اكتر
ان احنا هنسيبه للناس، يعني هيتساب للناس انها تتعامل معاه. يعني ممكن لو اطفال حاولوا يتعاملوا معاه يطلعوا عليه او يحاولوا يلعبوا يعني فوقيه او الكلام ده ما فيهوش اي يعني اي اذى. نظم منسق المبادرة معرضاً لكافة الأعمال التي تم إنتاجها في الورشة، وذلك بحديقة مبنى التعاون الدولي السويسري، وهي آخر أكبر الحدائق النادرة التي ظلت قائمة في منطقة جاردن سيتي. ومن هذا المعرض بدأت عملية توزيع الأعمال على المواقع التي تم اختيارها لاستقبال العمل من البداية. في معرض كبير في جنينة، كان لازم إنه الشغل يتشاف كله مع بعض في مكان واحد وملموم، باعتبار إنه الجمهور اللي لأول مرة يتفرج على اقتراح زي كده، فني زي كده، يقدر يشوف كمان الإمكانيات اللي موجودة في الخامات، الإمكانيات اللي موجودة في الألوان وفي الأشكال. المرحلة اللي احنا بنعدي بيها في البلاد العربية أو في مصر الفترة دي، يعني بقارنها أو إنه بشبهها شوية بالانتكاسة الكبرى أو الجريت ديبريشن اللي مرت بيها أوروبا وأمريكا سنة أو في 1930 أو الفترة دي. فدايما لما بنعمل سيرش على الفترة دي بتبقى صورهم إن هم واقفين في طابور مستنيين شغل، فمفروض العرايس دي ان هم نفس الكلام، يعني ان هم يقفوا في طابور وهم مستنيين الشغل والحل والعيش والمعاش والسعاده وكل حاجه يعني. فعشان كده مدين نفس الشكل اللي هو الكئيب، وان هم في انتظار حاجه معينه. استخدمت ورق لاني معظم شغلي من اكتر الخامات اللي بحب استخدمها يعني ورق وبانواعه المختلفه، يعني فده في كرتون وريسايكلد بيبر وقماش وحاجات زي كده. فكرة انه الفنانين برضو هنا بيبقى صعب يوفقوا ما بين انه هم ينتجوا اعمال فنية وانه الفن يبقى برضو مصدر معيشة ليهم. فدايما في الفترة الأخيرة بنحاول ان احنا حتى التولز اللي نستخدمها تبقى مش بنصرف عليها قوي يعني، فانه نستخدم المتاح حوالينا. يعني حتى بقالي فتره انه اشوف ايه اللي موجود عندي، ممكن اعمل ريسايكلد بيبر بنفسي، ممكن الالوان نعملها بنفسنا. فكنت حاسه فكره ان احنا نعمل public art project بريسايكلد ماتيريال انه هي حاجه يعني مناسبه قوي. يهدف العمل على المهملات إلى تغيير مصير الأشياء التي نعتقد أنها بلا قيمة أو أنها قد فقدت مبرر وجودها، وهو لذلك بالتحديد البرهان على قدرة الفن على تغيير شكل الوجود
ويقبل الفنان بشجاعة الانخراط في هذا الجهد النبيل، حتى وهو يدرك أن هذا النوع من الجمال وهذه الأعمال لم تنتج لتبقى أبد الدهر. ففن إعادة التدوير هو في النهاية تجسيد لقدرة الفنان على اكتشاف القيم الجمالية الكامنة خلف المظهر الخارجي للأشياء. دايما بشوف ان الازايز والبرطمانات اللي هي بتفضل عندنا في اي بيت ما بنعملش بيها اي حاجه، فكنت دايما عندي هوايه ان انا اجمعهم على اساس ان انا ممكن اشتغل بيهم في يوم من الايام. كل واحد بيرمي حاجه، بيرمي في زباله، فقلت ليه دايما احنا لما بنيجي نرمي بتبقى عامله زي السيول، ففكره جات لي فكره الميه. احنا بقينا نرمي الزباله كتير قوي لدرجه انها بقت زي فلو كبير قوي. ابتديت اسيح الازاز ده وادي نفس احساس الميه. بعد كده هنرمي بالرجل اللي بعدها والثالثه ونروح رافعينها تقف هنا. سيبها ما تخافش يا عم. انا كنت شغال على الاناتومي، يعني تشريح الحيوان، علشان اكتر المنطقه اللي انا عايش فيها انا في مصر القديمه، فكان جنبيا المذبح، كان جنبيا المدابغ، فكلها ليها علاقه بصناعه يعني اعاده تدوير الحيوان بقى. يعني احنا بنستغل الحيوان، بناخد كل حاجه من الحيوان. يعني حاولت اترجم الاناتومي ده في شكل مجسم. انا كنت في فكرتين في الاول، فاستقريت احسن على الفكره بتاعت القرمه بتاعت الجزار. قعدت اجرب بقى في الاول، طب انا ممكن ايه الخامات اللي انا ممكن استخدمها من الحيوان، حاجات بتقدر انها تعيش معايا فتره طويله. فالجلد، العظم، بس برضو ما كنتش عارف يعني ده هيتلزق ازاي، هيتربط العظم ده هينضف ازاي. فقلت انا هجيب 10 عظمات او 15 عظمه او 20 وهجرب فيهم في البيت. طب هنضف العظم بايه؟ حاولت برضه اسال الجزارين اسال كذا حد، فقال لي انت ممكن تستخدم كيميكالز اللي هو ميه النار بقى، الاجزاء جير حي. فقررت ان انا هجرب لوحدي من غير اي حد. يعني حاتم كان بيساعدني في اللحام، هو علمني اللحام الصراحه، وكان معايا في قصه يعني ازاي نظبط السكيل كان كبير ومحتاج دعامات كتير. انا ما عنديش خبره في الكلام ده، هو عنده خبره، فعلمني الكلام ده كله. بس والشكل موجود وراك اهو، خلص خلاص، يعني ناقص بس الرجول هتركب عليه بس، يعني يا رب. 1 2 3 مع بعض على طول خد يلا حسن، افرد الرجل يا حسن، افرد الرجل. جات لي الفكره من ان المشروع اصلا عباره عن عروسه المولد، بس انا اكتفيت في بنائه بالمراوح فقط. انا يعني من وجهه نظري ان العرايس المولد اللي هي الموجوده في السوق، رغم ان هي بلاستيك ومتزوقه ومزركشه، تعتبر في مظهرها خارجي احلى من القديمه، الا انها انا حاسه ان هي بتفقد الروح على عكس القديمه، رغم ان هي على رغم بساطتها الا ان هي فيها روح عنها. فأنا فكرت إن إحنا نعمل المراوح، والأشخاص نفسهم أو الجمهور المشاهد للعمل الفني هو اللي هيبقى واقف قدام المراوح، وهو هيبقى بالفعل العروسة، كنوع من أنواع إحياء العروسة دي. جمع كام قطعة؟ شوفي فظيع، وهو أصلا قماش مطاط. أول ما جالي القماش جبناه كان طبعا فظيع، غسلناه وكويناه الأول وصنفناه، وبعد كده بقى بدأت أجمع بقى وأجيب المثلث وأشوف إيه المناسب في الألوان ودخلنا بقى في القصة. ده عشان يا مونيكا هيلعب 5-1.
الفكرة التي يطمح مشروع من المهمل إلى الثمين إلى تأكيدها هي إظهار قدرة المواد المختلفة والقيمة الفنية التي تحتويها المخلفات عند التعامل معها على نحو فني وإبداعي، على أمل الاهتمام بإعادة تصنيع وتدوير هذه المواد في المستقبل، وتشجيع فنانين آخرين على تجريب مواد جديدة وممارسات غير تقليدية، كما تهدف على الجانب الآخر إلى إقناع أصحاب القرار بأهمية وضع الأعمال الفنية في الأماكن العامة ودعم الفنانين في الوقت نفسه بوضع هذه الأعمال وغيرها في الأماكن المفتوحة كي تكون متاحة للجمهور. احنا 2 initiatives. الأولانية بلدان بتهتم أكتر بالعمارة الأرض والعمارة اللي بالطين والخامات الطبيعية اللي موجودة. عيد هو ستارت اب لورشة بتعمل كل ما هو بيعاد تدويره، يعني عيد تدوير الحاجات، عيد التفكير في الخامات قبل ما ترميها، عيد التدوير في كل حاجة، وبتعمل بروجكتس بمواد معاد تدويرها من الزيت. احنا عاملين الابو ده معمول بالازاز البلاستيك. احنا اغلبنا معماريين، احنا فكرنا في ازاي ان احنا نستخدم مادة من المواد اللي هي ويست ماتيريال ونعيد تدويرها بحيث انها تعمل حاجة نقدر ان احنا نستعملها بالتأكيد في مكان عام. فبالتالي خدنا الفكرة بتاعت القرشات ان احنا نركب الازايز البلاستيك دي في بعض فتعمل قرشات ورا بعض يعملوا ابو زي ممكن يبقى تغطية لكوبري، ممكن يبقى ممر، ممكن يبقى مدخل. كانت برضو مونيكا طلعت بفكرة قوية جدا ان احنا نروح لدور المناسبات. دور المناسبات كل يوم بيحصل فيها عزا، فرح، اي شيء، والحاجة الاساسية اللي بتتوزع هي ازايز البلاستيك. فقدرنا نجيب كميات ضخمة جدا ونضيفة ومتوضبة وبكراتينها ومش محتاجة بقى مجهود النظافة والفرز والكلام ده بعد كده. كان تركيزنا دايما على انه زي يتعمل باقل ماتيريالز واقل تكاليف واقل طاقة كل اقل بحيث ان احنا نوصل لاعظم فايدة ويكون شكله حلو. جمال الكتلة. يعني مش ما كانش بالنسبة لنا مشروع فني بالاساس لحد ما جينا بقى واكتشفنا ان الناس عاملة حاجات جميلة جدا، فابتدينا نفكر ان احنا محتاجين نخليه مشروع فني شوية. اعتقد ان الرطوبة مش هتأثر فيه قوي. الأمل الكبير بتاع المشروع زي كده إنه طبعا لما الشغل الفني يكون اتحط فعلا في الأماكن النهائية في قلب المدينة ممكن تغير شكل المدينة نفسه، بمعنى إنه شغل معين بيبقى زي مرجع المدينة. الناس بعد شوية تبتدي تسمي المكان مكان السمكة الفلانية أو مكان الكوبري البلاستيك. دي بقى واحدة صاحبتنا عاملاها. وما زال البحث عن أماكن محتملة لوضع ما تبقى من هذه الأعمال القيمة مستمراً، وذلك بالتوازي مع السعي إلى إصدار الموافقات على تثبيتها في المواقع المناسبة لها في المدينة. وعند تثبيت هذه الأعمال لمدة طويلة في مواقع مفتوحة سيمكن قياس مدى تماسكها ومقاومتها لعوامل التدهور المختلفة، كما يمكن تقييم رد فعل وجودها على الجمهور المتردد على الموقع، أو بكلمة أخرى يمكن تقييم محصلة التجربة في اكتمالها
والاستفادة من الخبرات التي تولدت في المستقبل. المود السيد هنا كله كانوا كويسين جدا، كان في مشاكل او حاجه مع الفولنتيرز. حطيت فيه الكيميكالز دي كلها فحصل بقى بلاوي، يعني الامور خرجت عن السيطره، كان في دخان طلع لغايه السماء فتقريبا حد اتصل بالبوليس. رحت القسم، انا رايح القسم مفكريني جزار بذبح بقى ما اتكلمناش على الماتيريال. البلاستيك، ليه البلاستيك؟ البلاستيك مش فانتاستيك. ما تاخد الحته دي يا غاليه.